مرحبا، أنا كتبت شيرون الأسبوع الماضي لأحضر الMWC مع لينوفو. أنا جزء من برنامج لينوفو إنسايدرز، وهي المجموعة الرسمية من لينوفو لمناصري ومؤيدي الشركة. وهي رعت زيارتي لمعرضهم بMWC لأخبركم عن كل المنتجات الجديدة. MWC مؤتمر سنوي بيصير ببرشلونة، هو عن كل شيء بيتعلق بالتكنولوجيا المحمولة أو النقالة، يعني موبايلات، تابلتات، لابتوبات إلى آخره. عرضت لينوفو كثير من المنتجات بالMWC، ولكن رح أحكي لكم عن الأجهزة اللي حتكون موجودة في المنطقة. عندنا أولاً الثينكباد X390، وهذا من أجل اللابتوبات الثينكباد، ومعمول للناس اللي دائما متحركين لأنه صغير وخفيف. ولكن بضافة المميزات اللي بتتوقعوها أنتم من اللابتوبات الثينكباد، مثلاً الكيبورد. إذا أنتم طابعين على كيبورد ثينكباد من قبل، المفروض تكونوا عارفين قديش التجربة مميزة وما لها شبيه بأي لابتوب ثاني، وهي من مميزات لابتوبات الثينكباد. المكونات الداخلية كمان مميزة. الX390 فيه أحدث معالجات الانتل كور i7 من الجيل الثامن، وبيوصل 32 جيجا بايت رام DDR4، وكمان بيجي مع هارد درايف 1 تيرا بايت SSD، والبطارية بتدوم 17 ساعة. في منفذ Thunderbolt 3، منفذ USB Type-C، منفذين USB 3.1، ومنفذ HDMI. وبما أنه هذا لابتوب ثينكباد، فطبعا حيكون في مميزات أمان متقدمة، وهي كلها جزء من مجموعة حلول ThinkShield، مثل غطاء الكاميرا ThinkShutter اللي بيسمح لكم تغطوا الويب كام يدويا، وفي برايفسي كارد بالبرايفسي اليرت اللي بيستعملوا الويب كام ليحددوا اذا في اي عيون عم تطلع على الشاشه غير عينكم انتم، وبتنبهكم على الموضوع وبتخبي كل شيء موجود بالشاشه منه. فانتم ممكن تكونوا عم تشتغلوا على الX390، واذا في اي حدا عم يطلع على شغلكم ما رح يقدروا يشوفوه اللي انتم عم تشوفوه. وطبعا كمان في مسح البصمه لتسجيل الدخول. ادركت لينوفو انه الثينكباد مو بس العمل، وانه الناس رح تستعمل اللابتوب خارج المكتب، فأضافوا نظام دولبي للحصول على الصوتيات الرائعة، وهو مثالي لمشاهدة الأفلام على شاشة Full HD بحجم 13.3 إنش. وفي تقنية الرابيد تشارج اللي بتشحن البطارية من 0 ل 80% ب 60 دقيقة، والوزن هو 1.22 كيلوغرام، وسمكه بس 16.5 ملم. اللابتوب الثاني هو الأيديباد C340. هذا اللابتوب رائع جدا، فيه بطارية بتشتغل اليوم كلياته، وفيه تقنية رابيد تشارج. فيه نفس غطاء الكاميرا ThinkShot اللي جبناه بالثينكباد، وكمان فيه مسح بصمة لتسجيل الدخول. وبيدعم الستايلس أو القلم الرقمي اللي من خلاله ممكن تكتبوا ملاحظاتكم، توقعوا مستندات، أو حتى ترسموا. بيجي مع معالج انتل كور i7 من الجيل الثامن، 16 جيجا بايت رام، وفي كارت شاشة انفيديا، وفيه هارد درايف بيوصل 512 جيجا بايت SSD، و1 تيرا بايت HDD. فيكم تحصلوا على الأيديباد C340 بشاشات 14 أو 15 إنش فول HD، وفي منفذين USB 3.1، منفذ USB Type-C، ومنفذ HDMI. هذا اللابتوب شكله مناسب جدا كلابتوب بدائي للناس اللي بيستهلكوا الميديا او اللي بيكونوا كونتنت كريتورز. هلا عندنا اليوغا بوك C930. اليوغا بوك C930 هو لابتوب فريد من نوعه وغير اي شيء ثاني موجود بالسوق، وهو الجيل الثاني من اليوغا بوك اللي طلع من سنتين. الفريد باليوغا بوك C930 انه فيه شاشتين، شاشه LCD رئيسيه ب 10.8 انش، وشاشه E-Ink ثانويه ب 10.8 انش كمان، وهي بتكون بديله للكيبورد. شاشه الE-Ink لا تستعمل بس ككيبورد، ولكن ممكن تستعملوها كقارئ كتب e-books. وفيكم تستعملوا ستايلس لتكتبوا وتخزنوا أفكاركم بخط إيدكم، وكمان فيكم تحولوا الكلام المكتوب على شاشة الE-Ink لنص ممكن يتم نسخه لأي برنامج بالشاشة الرئيسية، والخاصية هاي كمان تزبط مع الفورمولاز. والحلو اللي بس ممكن وجوده بسبب شاشة الE-Ink إنه ممكن تغيروا لغة أحرف الكيبورد لفوق 30 لغة، واللغة العربية هي واحدة منهم. على حسب معلوماتي ما في أي جهاز ثاني فيه الخاصية هاي. اليوغا بوك C930 فيه فتحة سم، فيكم تشبكوا على الإنترنت عن طريق 4G، وهو مثالي للناس اللي بيحبوا يتابعوا عملهم خارج المكتب أو المنزل. فيكم تحصلوا على اليوغا بوك C930 مع معالجات الانتل كور M3 أو الانتل كور i5 مع 4 جيجا بايت رام، وهارد درايف 256 جيجا بايت SSD، وفيكم تزودوا المساحة الداخلية لحد ال 512 جيجا بايت عن طريق بطاقة المايكرو SD. أخيراً عندنا الأيدياباد AIO A340 الجديد. هذا كمبيوتر منزلي من نوع الأول إن ون، يعني الشاشة مع المكونات كلها موجودة بجهاز واحد، وشكله كتير حديث وأنيق. في غطاء كاميرا ThinkShutter، والشاشات هي تاتش فول HD بتجي بحجم 21.5 أو 23.8 إنش. المعالج بيوصل للانتل كور i5T من الجيل الثامن، والرام بيوصل ل 8 جيجا بايت DDR4. ال A340 فيه كارت شاشة AMD Radeon 530، والهارد درايف فيها بتكون M2 SSD ب 512 جيجا بايت أو 1 تيرا بايت SSD. فيكم تشبكوا على الانترنت عن طريق الواي فاي أو عن طريق الكيبل باستخدام منفذ الإيثرنت الموجود من ورا. من ورا كمان حتلاقوا منفذين USB 2.0، منفذ USB 3.1، ومنفذ HDMI. فهي هي المعلومات عن بعض المنتجات اللي كانت موجودة من لينوفو بالMWC. أنا عن جد بقدر إنه ميزات الأمان من الثينكباد وصلوا لمنتجات ثانية من لينوفو، وكمان بقدر وجود ميزات ترفيهية مثل دولبي فيجن ودولبي أتموس على أجهزة الثينكباد. لينوفو دائما بتبحث عن حاجة المستهلكين وكيفية استخدامهم للأجهزة، وبتقدم باستمرار ميزات وتجارب جديدة على حسب احتياجات المستهلكين. وكان في كتير أجهزة مميزة من لينوفو اللي تم عرضها بMWC، مثلا شاشة ThinkVision M14 المحمولة،
تليفون لينوفو Z5 GT Pro، تليفون موتو Z3 اللي ممكن تركبوه ليشبك على شبكة ال 5G، وممكن تضيفوا له كاميرا 360 ومكونات غيرها كمان، ولينوفو سمارت تاب اللي بيجي مع سماعة خارجية ممكن يتم استعماله كسماعة أليكسا. إذا بدكم تشوفوا كل شيء كان موجود أنا حطيت صور الفيديو هذا على حساب تيم مونتر على انستغرام وتويتر. إذا عجبتكم الحلقة سووا لايك شير وسبسكرايب واتركوا لي كومنت خبروني شو رأيكم بالمنتجات لينوفو الجديدة.